معرض الكانتون فير وزيارة الصين وحضور المعارض في الصين، الفيزا، الفنادق، التطبيقات اللي بتحتاجها للسفر، المشاكل اللي ممكن تواجهك أثناء السفر، جميع التجهيزات. قسمت هذا الفيديو لجزئين، الجزء الأول يتكلم عن قبل الرحلة، والجزء الثاني راح أتكلم عن أثناء وصولي إلى الصين وخلال الرحلة. حتى لو عندك مجرد فضول عن السفر إلى الصين بتوقع راح تستمتع بهذا الفيديو. رسالة بسيطة قبل ما نبدأ محتوى الفيديو. ضايقني أكثر إشي من حضور المعرض انه كان في قسم للمنتجات العالمية، ما كان في عندنا منتج واحد عربي. كان نفسي اشوف اي منتج عربي واعبطه هيك افتخر فيه. للأسف ما كان في ولا منتج بيمثلنا في معرض الكانتون فير. متأكد في معارض تانية. رسالتي مختلفة اليوم. الشباب العربي المتوجه للتجارة، متابعيني أتوقع أغلبكم من هذه الشريحة، قد ما تقدروا توجهوا للصناعة المحلية. بكفي نكون أدوات استهلاك. إجا وقت إنه إحنا نطلع أشياء لبرا. اجى هذا الوقت. للأسف ما قدرت بزيارتي أغطي خطوط الإنتاج والقسم من الكانتون فير اللي بيتكلم عن إنشاء مصنع. وأغلب رواد الأعمال اللي في البداية مثلكم ومثلي أكبر مشكلة عندهم في إنشاء المصنع الكلفة العالية. طبعا أنا دائما بقول أنت ما تبلش بمصنع، بلش بمنتج، صنعه في مكان تاني، صنعه باسمك، صنعه بمواصفاتك، بلش حصل على عرض مناسب له في السوق، وبعدين لما يصير عندك الكميات خلي دائما في بالك انه انا اخر المطاف بدي اصنع في بلدي وبدي اخلي العالم يستورد من عندي. ان شاء الله يا رب نشوف هذا اليوم. وبما انه اليوم اول يوم رح نحكي عن اجراءات الفيزا. انا بالمصعد رايح استلم الفيزا، خليني اخبركم شوي عن الاجراءات والمدة الزمنية وشو صار معي وكيف طلعت لي الفيزا. اكيد اجراءات الفيزا بتفرق من بلد لبلد، وتاكد من السفارة اللي في بلدك، بس انا عم بقول لك عن خبرتي في معاملتي. شخصيا طلبوا مني اثبات انه انا عندي شركة، طلبوا مني الدعوة موجودة لما تسجل في الكانتون فير في المعرض في الموقع الإلكتروني. بعد الموافقة بصدر لك المعرض دعوة مختومة وموقعة من المعرض نفسه، بتقدر تاخذها على السفارة الصينية. بالإضافة إلى ذلك صورة عن فيزا سابقة، إذا كان عندك فيزا صينية سابقة جيبها معك، ممكن يعطوك مالتيبل انتري، ممكن تحتاج دخول متعدد إذا طاير عن طريق هونغ كونغ وعندك دخلات وطلعات كثير، لأنه كل دخلة من الصين لهونغ كونغ زي كأنك طالع من البلد وداخل على البلد. خلي هذا الموضوع في عين الاعتبار. طلعت الفيزا. طبعا انا ما كان عندي شك انه تطلع الفيزا. اعطوني فيزا دخول مرتين لمده 6 اشهر، لانه كان عندي فيزا من قبل. كان قبلي بقدم واحد طالب سنتين، اعطوه سنه. هلا الصينيين منطقيين، اذا بتثبت لهم انه انت محتاج تروح 10 مرات بالسنه بيعطوك، ما عندهم مشكله، بس بده يكون في عندك اثبات. اذا انت رايح عمرك ما رحت على الصين اكيد ما راح يعطوك 20 سنه. بالنسبه لكلفه $55 اجمالي الرسوم اللي دفعتها على الفيزا. ما وضحوا لي كانت اكسبرس ولا عادي، اتوقع كان طلب عادي 3 ايام $55. طبعا اجين تفرق من بلد لبلد. تذاكر الطيران. طبعا تذاكر الطيران بتتراوح بين $500 لل$1000 من أغلب العواصم العربية، والأسعار متقلبة جدا. عندي لك 4 نصائح أساسية عشان تضمن أنك تأخذ أفضل سعر. أول إشي، هاي نصيحة أنت بتعرفها، احجز على البدري. هلأ الوقت متأخر، لازم تحجز قبل 4 أشهر. أنا بديت بحثي قبل ب4 أشهر من المعرض، كان في تذكرة من الرياض مباشرة لجوانجو ب2000 ريال، حاليا ولا ب5000 ريال. النصيحة الثانية، شوف مطارات مجاورة لإلك ممكن توصلها بسهولة. في إلي صديق مثلا مسافر من البحرين للكويت والكويت لجوانجو مباشرة، عادي التذكرة ما كانت تظهر على مواقع البحث إلا لما بحث في العواصم الأخرى اللي حوالين البحرين لوجد في مكان مباشر بسعر منطقي، بعدين ربط حاله برحلة أخرى مباشرة للكويت. والنصيحة الثالثة انه انت بامكانك تهبط في مطار تاني في الصين، مش مهم تكون في جوانجو، في مطارات في شنجن، في مطار في هونغ كونغ، وكل هاي المدن مربوطة بقطارات سريعة خلال ساعة بتكون في جوانجو. كلفة تتراوح بين $19 وال$50. للي حجز تذكرة، اذا مش سر بالله شاركونا قديش دفعتوا سعر تذكرة الطيران لحضور المعرض. عن الفنادق، عندي لك 3 نصائح ممكن يوفروا عليك شوية فلوس أو يسهلوا عليك رحلتك. أول إشي، عند البحث عن فنادق بدنا ندور على فنادق قريبة على منطقة الكانتون فير. بإمكانك بBooking.com أو بأي موقع أنت بتستخدمه تبحث بكانتون فير بالمكان، وبيطلع لك الأقرب فنادق على هذا المكان. أنت التنقل بالصين متعب،
الازدحام في الشوارع شديد. اذا اخذت المترو كمية الناس اللي بتدخل معاها في المترو مجنونة، فبدك تحاول تدور على اسهل طريقة للوصول والخروج من المعرض. ليش؟ لانه المعرض مدته طويلة، انت راح تتعب، ممكن ترجع تريح شوي، ممكن ترجع تروح. لما تكون قريب من المعرض احتمالية انك تاخذ اعلى كفاءة من المعرض راح تكون اعلى. هلا طبعا الاسعار للفنادق القريبة للمعرض غالية. خلينا نعرض لكم بعض الأمثلة وأقول لكم إيش تقريبي الأسعار. إذا بدك أفخم خيار لفندق في لزيارة الكانتون فير فهو أكيد اللانغهام بالاس، تقريبا $300 الليلة، 5 دقائق مشيا ولا انت على باب المعرض. هذا طبعا افخم خيار. في بالمنطقة نفسها قريب جدا من المعرض شقق فندقية مثل هيفون، واذا انت بتحجزها على البدري ممكن تلاقيها ب$100 لليلة. نصيحتي الثانية لإلك لما تحجز تأكد من السعر على trip.com. انا لقيت كثير من الفنادق على trip.com سعرها ارخص بكثير من booking.com. بالاخر اذا ميزانيتك ما بتسمح لك انك تسكن قريب من المعرض فانت ممكن تسكن من احد الفنادق اللي بتوفر الشاتل سيرفيس، باص منتظم بيروح كل نص ساعة كل ساعة على الكانتون فير. المترجم، واكبر سؤال طبعا كل حدا بيسأله، هل في داعي يا باسل انا اوظف مترجم؟ فعليا انا رحت على الكانتون فير، حضرت 4 ايام من فيز 1 و4 ايام من فيز 3 وتواصلت مع اكثر من 30 مصنع. شو الترجمة اللي بدك اياها؟ هيا هذا هو المترجم، هذا المترجم. المنتج ما هو موجود قدامك، ما في داعي للترجمة إذا متطلباتك واضحة. هلا إذا أنت بدك تعمل منتج مميز، بدك تعمل منتج جديد، في عندك شوية تواصل، أغلب المصانع الكبيرة عندها الإمكانية أنها تفهمك وعندها شخص بيتكلم باللغة الإنجليزية. إذا لقيت مصنع حابب تخلص معاه بزنس ومش قادر عشان الترجمة، موجودين المترجمين على بوابة الكانتون فير، وتتراوح الأسعار من بين $40-50 ل $250 لليوم الواحد. طبعا ليش بتقول لي الفرقية الكبيرة زي هيك؟ تفاوت كبير بالخبرات. عندك $250 ممكن يكون شخص عنده خبرة 25 سنة في شراء المنتجات، بيعمل سورسنج اوريدي ل20-30 شركة. كله بيعتمد قديش انت معقد المنتج اللي بتدور عليه. كل ما زاد التعقيد كل ما اكيد راح تحتاج لمساعدة. اجزاء المعرض، ايش المنتجات اللي بنلاقيها في المعرض؟ في الجزء الاول اللي هو من 15 ل 19 اكتوبر بنغطي خطوط الانتاج، الصناعة، المعدات الكهربائية، السيارات والمعدات الثقيلة. طبعا ما تسألني شو في جوا الصناعة، شو في جوا المعدات الكهربائية، كل اشي انت بدك اياه راح تلاقيه. بعدين بيكون في استراحة طويلة شوي ل 23 اكتوبر بيبتدي الجزء الثاني. هون بنغطي الاثاث، مواد البناء والهدايا والديكورات. طبعا بذكركم انه في خلال جميع اجزاء المعرض في اجزاء لبلدان اخرى غير الصين، ليس فقط محصور على المصانع الصينية. وبعد استراحة ثانية يومين ب 31/10 ل 4/10 رح يكون الجزء اللي انا رح اغطيه، اللي هو الام والامومة والاطفال والالعاب والمنتجات الصحية والمنتجات الترفيهية والثياب والاغراض المكتبية والاقمشة المنزلية. بعد التسجيل في رابط المعرض الرسمي بإمكانك أنك تتراسل مع جميع المشتركين في هذا المعرض وتشوف المنتجات اللي هم عارضينها قبل زيارة المعرض. وإذا عمرك ناوي تسافر على الصين، خليني أقول لك عن أهم 5 تطبيقات تقدرش تعيش من غيرهم. أول تطبيق بتحتاجه طبعا هو VPN. جميع الخدمات، واتساب، انستغرام، أي تطبيق أنت بتستخدمه ومتعود عليه ما بيشتغل من غير VPN. إمكانك تلجأ للحلول المجانية، بس بنصحك تشترك بخدمة مميزة مثل نورديك أو أي تطبيق VPN معتمد. التطبيق الثاني شات، وهو بمثابة واتساب للصينيين وأكثر بكثير. يستخدم كوسيلة دفع، يستخدم كوسيلة محادثة، يستخدم كإنستغرام. تطبيق شامل بلم جميع احتياجاتك في الصين، وأساسي إنه يكون عندك إذا حاب الموردين يتواصلوا معك بشكل سريع. التطبيق الثالث DI وهو بديل أوبر في الصين. أسعاره منطقية وبتحتاجه إذا رح تتنقل بتاكسي. التطبيق الرابع بايدو، المترجم الفوري. أنا بصور أي تكست بالصيني في أماكن معينة ممكن أنت ما تعرف شو اللي مكتوب، صورة بتحول لنص باللغة اللي أنت بدك إياها. التطبيق الخامس
trip.com او سي تريب. عن طريقه بتقدر تحجز الفنادق، القطارات، سهل الاستخدام لجميع اللي ما بيتكلموا اللغة الصينية، بيقبل جميع البطاقات، فهو اساسي لحجز اما الرحلة كاملة او حركات معينة داخل الرحلة، ودائما بتلاقي عليه اسعار افضل من المواقع اللي احنا بنستخدمها. واخر ملاحظتين بالنسبه لزياره الصين، ما تنسوا تنزلوا تطبيق VPN قبل الوصول. اذا انت عندك اندرويد وصلت الصين، تطبيق متجر التطبيقات نفسه ما بتقدر تفتحه، فحاول حل مشكله VPN قبل الوصول. التطبيقين اللي اشتغلوا معي هم اثنين مدفوعين، نورد VPN للاسف لازم تشترك سنه، او مولفاد بينفع لمستخدمين الايفون، بالنسبه لمستخدمين الاندرويد شوي غلبه، تضطر تشتري بطاقه عشان تشغله على امازون. اللي بيعرف اي VPN ثاني بيشتغل في الصين اتركوا لنا في التعليقات، وراح اترككم مع فيديو لمحة بسيطة عن التغطية اللي راح تشوفوها في الجزء الثاني، وبعض الفيديوهات اللي ممكن تفيدكم في الاستيراد من الصين، وبالتوفيق في تجارتكم. فرشاية اسنان للاطفال والله جميلة. هلا في تصاميم محكي عن اقل طلب 1000 قطعة مغلفة مع الفرشاية الاحتياطية مع الطباعة بعلامتك التجارية. افرجيكم منتج ثاني مهم جدا اللي كثير اخر فترة منتشر من قلب مدينة جوانجو، تغطية اللي وعدتكم فيها لمعرض الكانتون فير، واخيرا وصلنا. انتم متخيلين معاي قطار سرعته 350 كيلومتر بالساعة